هيا نحي علينا التليفون تاعك هذا، انت من اللي تنوض الصباح ربي وانت تخنش فيه حتى ترقد، ما على بالناش حتى واش راك دير. يا اخي اني قاعد نتفرج برك يا بابا. وين على بالي انا تلعب ولا واش راك دير؟ التليفون هذا ما بقاش فيه لامان دوك. هي واش راك تهدر ربي كامل عندك الحق، بصح كاين الحل تاع المراقبة عن بعد للهواتف المحمولة كامل. تبعني تشوف. ما كاينش فينا اللي ما عندوش ذراري صغار في الدار، خوك صغير ولا اختك ولا بنتك ولا بنك والولاد صغار كيما على بالكم خاوتي الكل يخنشوا في التليفونات، والنص الكبير فيكم ما على بالهمش ولادهم واش راهم يديروا بالتليفون. جبت لكم application مليحة بزاف اسمها AirDroid. AirDroid هذه تقدر بالتليفون تاعك الاساسي تراقب التليفون تاع بنك واش راهو يدير وتفعل الرقابة الابوية، تقدر تعرف وين راه وتقدر تعرف حتى واش من application راه يخنش فيها وهو ما على بالوش، وتقدر حتى تحل عليه الكاميرا وتشوف واش راهو يدير وهو ماهوش فايق باللي انت راك تشوف فيه. l'application الاستعمال تاعها سهل مهل. كملوا الفيديو دوك نعطيكم كيفاش تخدموا بها. اول حاجة ديرها تروح للتليفون تاعك الاساسي وتيليشارجي تطبيق تاع AirDroid، وتروح للتليفون deuxième اللي تراقب بيه ابنك وتزيد تيليشارجي التطبيق تاع AirDroid Kids، وتدخل في les applications في زوج تليفونات، دير accepter accepter. بهذا التطبيق تقدر تراقب ولدك من التليفون تاعك وتراقب جميع التطبيقات اللي يستعملهم بنك، وتعرف بلاصتو وين راه بالضبط وبالتوقيت الصحيح، تحدد له الوقت الاستخدام تاع التليفون. كيما تقدر ثاني تسمعو ولا تفتح عليه الكاميرا تشوفو من وراه وهو ما على بالوش بلي انت راك تشوف فيه، وبزاف مميزات من غير هادو. الا عجبتكم l'application خاوتي تيليشارجيوها وخلي ولادكم يكونيكتيو في امان.